هو لو انا بدأت دروب شيبينج في 2026 يبقى انا كده مش هقدر انجح لان عدى عليه سنين كتير. لا، مفيش حاجة اسمها كده. وخليني اقول لك ليه مفيش حاجة اسمها كده، لان بكل اختصار الدروب شيبينج ده نوع من انواع التجارة الالكترونية. ركز معايا. التجارة الالكترونية يعني تجارة، والتجارة يعني موجودة من قبل لما انا اتولد، انت تتولد، اي حد اصلا بيشوف الفيديو ده يتولد. التجارة موجودة من زمان جدا، وهي التجارة مش بتموت. التجارة دي مش هتموت، يعني احنا هنموت والتجارة ممكن ما تموتش. فهي التجارة مش هتموت، والدروب شيبينج نوع من انواع التجارة. هتقولي ازاي نوع من انواع التجارة وانا مش بشتري المنتج؟ انا مش بيبقى معايا المنتج، انا مش بتملك المنتج وابيع المنتج. يبقى هي ازاي بقى نوع من انواع التجارة؟ هقول لك ازاي نوع من انواع التجارة. لان انت مش بتشتري المنتج بس، المنتج بيبقى عند المورد. وشرحت الكلام ده في الفيديو اللي قبل كده، انت ازاي العملية دي بتتم. المنتج لما بيبقى عند المورد، مثلا عنده 1000 قطعة مثلا من المنتج ده، انت بالظبط كأن ال1000 قطعة دي معاك، ما انت بتبقى متفق معاه، بس الفرق ان انت بتضيف النسبة بتاعتك على في التمن بتاعه هو. يعني هو مثلا لو ب10 جنيه، انت بعت ب50، فانت خدت الرينج اللي في النص ده اللي هو ال40. فاهمني؟ فهي دي الفكرة. انما الدروب شيبنج لا، مش هيموت خالص. تاني سؤال، طب ازاي ابدأ دروب شيبنج في 2026؟ اول حاجة حسب البادجت بتاعتك انت هتبدأ في الدروب شيبنج. وبرضه لازم شبه ما قلت قبل كده، قبل ما تشترك في اي كورس او قبل ما تدفع فلوس في اي حاجه تتعلم فيها، او عموما قبل ما تدفع فلوس في اي شغل، لازم تاخد عنه فكره مجانيه. تشوف الاول البيزنس ده هيجي معاك ولا مش هيجي معاك. يعني البيزنس ده انت قادر ان انت تشتغل فيه، انت حابه وعارف ان انت هتطور نفسك فيه ولا لا. لو لقيت ان تمام، هقدر ان انا اطور وكده، يبقى هنبدا. لقيت لا، يبقى من الاول خالص كده يبقى تبعد ابدا، ما تحطش فلوسك في المجال ده. وبرضه لو مفكر ان المجال ده علشان بس انا هخش هجمع منه قرشين وخلاص، يبقى برضو ما تخشش في المجال ده، لان صدقني صدقني هتفشل وهتضيع فلوسك. انما بقى لو انت من الناس اللي هي حبت المجال وعايزه تكمل، فانت حسب البادجت بتاعتك هتبدا ازاي في الدروب شيبنج. وليكن مثلا البادجت بتاعتك 200 250 دولار، لغايه مثلا 300 350 دولار. ده كده انت هتبدا في السوق السعودي. طيب فوق الكلام ده، يعني مثلا من اول 450 500 دولار هتبدا في السوق الامريكي. لو هتبدأ في السوق السعودي، فانت بيبقى في كذا مورد قدامك، يعني مثلا في زي زنبيل، في زي تاجر، زي صفقة، مخزون، الكلام ده كله. فانت بيبقى بسبب ايه؟ انت بتختار المورد على اول حاجة سعره، سعر الشحن، القيمة اللي هيقدمها لك، الكواليتي بتاعت الشحن، هيشحن في قد ايه، سعر الشحن طبعا احنا قلناها. فانت الخمس حاجات دول اللي بتختار بيهم المورد. اول حاجة سعر المنتج، تاني حاجة سعر الشحن، تالت حاجة الكواليتي بتاعة المنتج، رابع حاجة خدمة الاسترجاع وخدمة العملاء بتاعة المورد ده، خامس حاجة هيشحن في قد ايه. الخمس حاجات دول مهمين جدا ان انت تختار بيهم المورد، عشان الناس اللي هي بتحتار تختار المورد ازاي. طيب لو انت في السوق الامريكي، برضه هتختار المورد زندروب بقى، سبوكتيفاي، علي اكسبريس، سي جي دروب شيبنج، اي مورد من الموردين دي برضو بتختارهم عن طريق الخمس حاجات دول. طيب يبقى كده عرفنا ازاي بنختار المورد. الستور هيتعمل على ايه؟ الستور لو في السوق السعودي هتعمل الستور بتاعك قدام منك اختيارين. اول حاجه ايزي اوردر يا اما سله. تمام. انا بنصح كبدايه خليك في ايزي اوردر. ايزي اوردر مش باشتراك شهري، انت بس بتشحن المحفظه بتاعتك على ايزي اوردر، علشان كل اوردر بيتخصم منها 4 سنت. يعني انت مثلا شحنت المحفظة، اقل مبلغ تشحنها 5 دولار، شحنت ال5 دولار بتاع المحفظة، يبقى انت ال5 دولار دول هيفضلوا معاك على المحفظة مدى الحياة، لحد لما تخلصهم، لحد لما كل اوردر يسحب 4 سنت وهم يخلصوا. فالأحسن انك تبدأ ايزي اوردر اللي هو تبدأ في السوق السعودي. خلينا بقى في السوق الأمريكي. هتعمل الستور بتاعك على انهي منصة؟ عندك مثلا شوبيفاي، عندك بلاس بيس. طب شوبيفاي وبلاس بيس ايه الفرق ما بين دي ودي؟ طبعا شوبيفاي افضل مليون في المية، شوبيفاي افضل. وكمان اول 3 شهور بيبقى بدولار واحد، 1 دولار. فانت دي حاجة كويسة جدا، يعني يعتبر 50 جنيه في الشهر. اول 3 شهور يعني 150 جنيه. بس مشكلة شوبيفاي بوابات الدفع. بوابات الدفع غالية جدا. شوبيفاي بيمنت ممكن تكلفك من 300 ل 400 دولار لوحدها، غير بقى الماركتنج، غير الكلام ده كله. فلو انت متوفر معاك البادجت دي يبقى اعملها. بوابة الدفع بتتعمل مرة واحدة مدى الحياة. لو متوفر معاك البادجت دي اعملها، مش متوفر معاك تبدأ على بلاس بيس. بلاس بيس فيها بوابات دفع مدمجة، وبتستقبل فلوسك على حسابك البنكي عادي.
تالت حاجة، لو خلاص ظبطنا الدنيا سواء سوق امريكي سوق سعودي، في السوق السعودي هتماركت ازاي؟ هتماركت عن طريق سناب شات، تيك توك. انا ما بفضلش الانفلونسر في السوق السعودي، ممكن غيري يقول لك ان الانفلونسر كويس في السوق السعودي، بس انا مش بفضله. فانت هتماركت بالنسبه لي انا سوق سعودي، اعلانات تيك توك وسناب شات، اتفقنا؟ بس الاتنين دول كفايه جدا في السوق السعودي. عندك في السوق الامريكي، لا بقى انت الماركت بتاعك كبير جدا، لان المنافسه كبيره جدا وعاليه. تماركت على ميتا، وتماركت على تيك توك، وتماركت عن طريق الانفلونسر. الثلاث حاجات دول. سناب شات لا في الامريكي، تمام. وطبعا في تماركت عن طريق الايميل وكذا حاجه، بس الفيديو ده مش ازاي ان انت تسوق، الفيديو ده بس ازاي تبدا في الدروب شيبنج في 2026، وازاي تختار الموردين والكلام ده كله. ده فيديو كان بسيط يعني كده، حوالي 6 دقايق، فيديو بسيط خالص، عشان لو انت حابب تبدا تبقى فاهم الدنيا ماشيه ازاي. واعمل سبسكرايب، لان القناه دي هتنزل لك حاجات دلوقتي نظر يعني كتير، وبعدين عملي، وممكن تخليك تبدا عادي من غير ما تشتري كورسات. توفيق.